السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتنا مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة. كما عدناكم خوتي، أثاث ثقة تواصل معكم دائما بالجديد. عاودنا ولينا خوتنا ب la chambre dark خوتنا اللي دارت ال buzz. خوتنا السعر تاعها تواسي 12 مليون و800 مع النقل والتركيب 48 ولاية. خوتنا اضربوا فيها لمحة. l'armoire فيها 3 portes coulissantes خوتي. le lit تاعها بزاف قوي، بزاف شباب، ونشكر الناس اللي خدموها خوتنا. ال coiffeuse تاعها كيما راكم تشوفوا خاوتي ال فيها les tiroirs، quatre tiroirs séparés خاوتي. نعاودو نولو l'armoire. l'armoire خاوتنا اللي فيها deux spots فوقها في ال bleu كيما راكم تشوفوا. باب على اليسار خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيه panneau زدنا له زجاج fumé. الباب الوسطاني تاع ال milieu تاعها خاوتنا يعني كيما راكم تشوفوا فيه fumé. والباب تاع اليمين تاعها خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيه يعني بزاف شابه وحاجه simple ما شاء الله، يعني حاجة كيما نقولوا حنا simple beau خاوتنا، واش كيما حنا عجبتنا ان شاء الله تعجبكم. دخلوا لداخل بسم الله خوتي. على اليمين عندك فيها quatre étagères اللي بزاف finis من برا ومن داخل خوتي، فيها 5 دفات يعني حاجة ما شاء الله. ال milieu تاعها خوتنا كيما راكم تشوفوا فيه la traîne. تفضلوا معنا كيف كيف finition من برا ومن داخل كيف كيف خوتي. وعلى اليسار خوتنا كيف كيف quatre étagères plus 5 دفات. le lit تاعها خوتنا اللي فيه 1.60 sur 1.90 كيما راكم تشوفوا فيه خوتي. خدمنا له capitonnage تاعو، encadrement تاعو bois rouge capitonné في ال gris يعني بزاف شباب ما شاء الله. table de nuit تاعها خوتنا فيها tiroir خوتنا. دوك نوريوكم ال petit dossier، درنا قاعدة زجاجيه يعني حاجة تحفة simple. ال petit dossier تاعها خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيه encadrement في ال bois و capitonné في ال gris خاوتي. نروحو coiffeuse تاعها خاوتنا اللي فيها quatre tiroirs séparés خاوتي، يعني coiffeuse تاعها القاعدة زجاجيه خاوتنا. finition تاعها بزاف شابه ما شاء الله. ال tiroir تاعها خاوتنا داخل غامق كيما هادو كيما الاخرين، راكم تشوفوا finition يعني حاجة تحفة ما شاء الله. ونعاود نكرر لكم خاوتنا السعر تاعها اللي تواسي 12 مليون و800. عندنا pack promotion اللي هو خاوتي semi coffré، matelas détente، porte-manteau، pouf، زوج مخايط ومسند ب 3 ملايين خاوتنا. ورانا هنا اثاث ثقة متواجدة معكم، اي حاجة ولا اتصلوا بينا واللي راه intéressé يتصل خاوتنا. ما تنساوش les j'aime و les commentaires و les abonnés و partagez ال maximum خاوتنا باش من اللي شاف يشوف معكم. سلام.